هاي كيفكن اليوم؟ بعد ما تعرفنا على خصائص الشعر الدهني بالفيديو الأول، اليوم مكفين بطريقة غسله، المنتجات المناسبة له، وأيضا طريقة ترطيبه وتغذيته. أولا تنحكي عن طريقة غسل الشعر الدهني، الطريقة الصحيحة والخطأ الشائع يلي كتار بيعملوا. الكثيرين من أصحاب الشعر الدهني بيلجأوا للغسل المتكرر، غسل الشعر يوميا. نسمع كتير جملة أنا ما في ما غسل شعري كل يوم وبحسه نظيف، بحس شكله صار دهني وزيتي ومجوي إلى آخره، فبيلجأوا للغسل اليومي تيخلصوا من مظاهر الشعر الدهني المزعجة. هيدا الشيء مش عم بتساعدوا حالكم، وإنما عم تضروا حالكم أكثر وعم تزيدوا من المشكلة. غسل الشعر المتكرر اليومي بالحقيقة بضر جدا بالشعر الدهني، هيدا الشيء خاطئ. حنشرح ليه. الغسل اليومي اللي بيعملوه له سلبيتين كبار. أول سلبية أنه المادة الدهنية التي تفرزها الخلايا الدهنية بفروة الرأس اللي هي السيبوم أو الزهم، وظيفتها تغذي الشعر وتعطيه نعومة، ترطيب وأيضا لمعة. بالغسل المتكرر اليومي بنكون عم نعمل على إزالتها أولا بأول، ما بتكون شي لحقت تطلع من الفروة، بدها وقت تتغذي كل الشعر تتوصل لكامل الشعر، بتسافر من الفروة إلى الأطراف، بنكون نحن قضينا عليها، حرمنا الشعر من إنه يستفيد منه وياخد الترطيب يلي لازمه. لذلك كتير بنشوف حالات من ذوي الشعر الدهني بيكون فروة الراس عندهم دهنية ولكن الشعر جاف، يعني بيكون مطرح الجذور دهني ولكن باقي الشعر بيكون بيعاني من الجفاف، خصوصا الأطراف. فالغسل اليومي هو من أهم مسببات جفاف الشعر. فهيدي أول سلبية، جفاف الشعر. السلبية الثانية، هلا البعض رح ينصدم، أن الغسل اليومي بيسبب زيادة بإفراز الدهون. فروة الرأس عم تفرز الدهون، نحن عم نغسل الشعر وعم نفرك الفروة تنظفها. بفرك الفروة نشطنا الدورة الدموية، بالتالي زاد إفراز الدهون، زاد نشاط الغدد الدهنية فزاد إفرازها. أيضا وقتها بيكون عندنا نقص معين، جسمنا بطبيعته بيميل إنه يشتغل يسكر هالنقص. نحن وقتها عم نزيل الدهون والزيوت يوميا من فروة الرأس، الفروة بتعطي إنذار إنه أنا جافة ناشفة، فالغدد الدهنية بالفروة بتصير بتشتغل أسرع تتعوض هيدا النقص، وبالتالي بنكون عم نزيد المشكلة. من ميلة بنكون عم نزيل الدهون، ومن ميلة أخرى عم نحفز إفرازها أكثر، أي بنكون مثل يلي عم يبرم بحلقة مفرغة. يلي بيطبقوا هيدا الشيء الغسل اليومي وعم بيشوفونا هلا بيعرفوا تماما عن شو عم نحكي. في حال نهار واحد قفيتوا تغسلوا شعركم هتحسوا مشكلة الدهون بالشعر زادت عن أي وقت مضى. لذلك اليوم قبل بكرة وقفوا هيدا الخطأ، وهلا بنعطيكم الطرق الصحيحة لغسل الشعر تتبطلوا حاسين في حاجة للغسل اليومي وتريحوا وترحموا الشعر. الطريقة الصحيحة لغسل الشعر الدهني: أولا يغسل الشعر من 2 إلى 3 مرات في الأسبوع على الأكثر، مش أكثر من هيك. ثانيا يغسل الشعر بماء ساخن، دافئ إلى ساخن، مش فاتر أو بارد. نوع الشامبو بيكون شامبو ذو قدرة تنظيف عالية، شامبو قوي بيحوي بمكوناته مادة السلفات. نوع البلسم المستعمل أيضا له تأثير، نختار الأنواع الخفيفة، بنروح على الأنواع يلي بيدخل بتركيبتها أعشاب مثل الكاموميل، مثل الليمون، الحامض وما إلى هنالك، وبنبعد عن الأنواع يلي داخل بتركيبتها زيوت، بلسم مدعم بزيت الزيتون، زيت جوز الهند، زبدة الشيا، وأيضا الأنواع المدعمة بالكيراتين، هيدي بنبعد عنها. فإذا زيوت، زبدة الشيا والكيراتين، هيدي الأنواع بنتجنبها، وبنروح أكثر على الأنواع يلي داخل بتركيبتها أعشاب طبيعية بترطب من دون أن تزيد من دهنية الشعر، تقله وتجعله متلبد. في حال بديتوا بهيدي الخطوات رح ياخد الشعر وقت يرجع يتعوض ويخف إفراز الدهون بالفروة. لوقتها ممكن تستعينوا بالشامبو الجاف، بيعطيكم نهار زيادة، يعني فيكم باستعماله تأجلوا غسل الشعر لتاني يوم، بخفف من المظهر الدهني وبيعطي الشعر
مظهر ناشف جاف. في منه نوعين، نوع عادي والنوع الآخر، بالإضافة إلى أنه بيعطي الشعر مظهر جاف أيضا بيعطي كثافة للشعر. مثالي إذا كان شعركم دهني وأيضا رقيق أو خفيف بتجيبوا النوع يلي بيعطي كثافة للشعر. إذا شعركم سميك وكثيف ما في داعي، النوع العادي بيكفي. هلأ بدنا نحكي في حال الفروة والجذور كانت دهنية ولكن باقي الشعر جاف وناشف. بهذه الحالة طريقة الغسل تختلف. الغسل المفروض يكون بشامبوان قوي فقط على الفروة. إذا عم نستعمل شامبوان خفيف ما بدنا نستعمل نوعين شامبوان. ممكن نحمم الفروة أولا، يعني بس مندلك مساج راس الفروة أول مرة ونحممه بمي سخنة، قلنا دافية إلى ساخنة، وما بنقرب على باقي الشعر. من ثم بنعمل المرة تانية بنحمم بالشامبوان، ولكن هالمرة بنرجع بنعمل مساج للفروة بالشامبوان وبنكفي على باقي الشعر. بنغسل الشامبوان باستعمال ماء فاتر ومن ثم بنطبق بلسم على الشعر الجاف. ما بنقرب البلسم على الجذور، فقط على الشعر الجاف، وبنحمم البلسم بماء بارد. ممكن في حال الشخص كان بيعاني من القشرة نستعمل الليمون. بنعصر الحامض، نخلط نص حامض مع نص مي، والمي دايما بفضل تكون معدنية، إذا مش مقطرة معدنية ما فيها كلس وكلور، ومنحطها على فروة الراس. بنعمل فيها مساج، يعني بنصب المي على فروة الراس وبنفركه تنظف الفروة 100%. الخطأ انه في كتير اشخاص بيفكروا الليمون او الحامض بسبب القشرة. بالعكس، الليمون حيساعدنا على التخلص من القشرة، لأن الدهون بتجمع على الفروة والجلد الميت بصير صعب التخلص منه. الليمون بينظف فروة الراس تماما بشكل جيد جدا، وبيساعدنا انه نقضي على القشرة، ومنكفي نغسل الشعر بالطريقة يلي حكينا عنها عادي. فإذا بهيدي الحالة الفروة دهنية والشعر جاف، مهم ما نستعمل شامبوان قوي إلا على الفروة والجذور، وباقي الشعر نستعمل له شامبوان خصوصي خفيف لا يحوي مادة السلفيت. في حال ما بدنا نستعمل نوعين شامبوان، بنجيب شامبوان نوع خفيف لا يحوي السلفيت، ولكن بنحمم فيه فروة الرأس أكثر من مرة. أول مرة بستعمل مي سخنة ما بنقربه على الشعر، ثاني مرة بنكفي الغسل على الشعر كاملا، ومن ثم بنستعمل بلسم نوع ترطيب قوي. ممكن هون يحوي زيوت، زيت الأركان رائع، زيت الجوجوبا، حتى زيت جوز الهند، زيت الزيتون أو زبدة الشيا، بيعطيه ترطيب بالعمق. شرط ما نقرب البلسم على الفروة أو على الجذور. إذا حابين تعرفوا أكثر عن أسرار الشعر اشتركوا بالقناة، وأكيد إذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك، وأنا بشوفكم بالفيديو الجاي. باي باي.